يا صباح السعادة. وصفتنا بقى النهاردة وصفة مش عادية، وصفة بجد بجد اقتصادية جدا. لا هتحتاجي بقى فيها بصل ولا هتحتاجي طماطم ولا أي افتكاسات، وبجد الوصفة تنفع معانا فطار وغدا وعشاء. أول حاجة بنزل هنا بسمنة وزيت، طبعا لو استخدمنا السمنة البلدي الوصفة هتبقى هايلة. أهم حاجة السمنة والزيت يسخنوا معانا على النار، وبعد كده على طول ببدأ أجيب البطاطس متقشرة ومتقطعة صوابع ومغسولة. وعلى فكرة لو قطعتيها أي تقطيعة مش هتفرق معانا. شايفين بقى السهولة والبساطة؟ مجرد بقى ما أحس إن البطاطس اتشمعت معايا كده من تحت ببدأ إن أنا أقلبها لحد ما أحس إن هي اتغلفت بالمادة الدهنية. الوصفة دي بجد بجد وصفة منقذة، مش هتاخد معانا أكتر من 5 دقايق. قلبت البطاطس لما حسيت إنها اتشمعت خالص، وطبعا لازم تكون على نار عالية. وهبدأ أنزل بالملح المبهر اللي احنا عملناه مع بعض قبل كده على القناة. تقدري تستخدمي ملح وفلفل اسود فقط لا غير. شايفين؟ مفيش اي حاجة ولا فيها اي افتكاسات. هنا بقى هدي النار واغطي على الحل واسيبها لحد ما احس ان البطاطس بقت زي الزبدة بالشكل اللي انت شايفاه. على فكرة ممكن ان انت تضيفي معلقة من الكركم، بتدي لون حلو. في ناس بيحبوا يعملوها كده بالمعلقة زي ما انتم شايفين، وناس بيحبوا يهرسوها زي البطاطس البيوريه. في الاخر بقى بنزل بمعلقة من الثوم المفروم، ومعاه طبعا قطعة صغيرة من الفلفل، ومعلقة من اوراق الكزبرة الخضر. وهبدأ اقلب، والله لو قلت لكم الريحة شكلها ايه مش هتصدقوا. بجد بجد الريحة هايلة. وبكده خلاص نكون خلصنا الطبق بتاعنا. ايه رأيكم بقى في السهولة والبساطة؟ ما خدش معانا اكتر من 7 دقايق على النار بالكتير قوي. قدمت بقى طبق البطاطس اللي بعرقها دي، بقى بتسمى عندنا في الارياف بطاطس بعرقها. قدمت معاه طبق مسقعة. وطبعا لو عندك اي خضرة جرجير او اي خضرة بتقدميها. طبق بيض. وكده اعتبر عملت عشوة اقتصادية وبسيطة ومش مكلفة. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش تحبوا بعض.